في رمضان الحارة بتتلون بألوان تانية خالص. من قبل المغرب بساعتين ريحة الطبيخ تفوح من كل بيت. الحاجة اللي مفيش زيها دلوقتي كانت طبق الرحمة، وربنا يعلم إنه كان فيه رحمة بجد. كل بيت يعمل طبق زيادة عشان الجيران، مش عشان فلان محتاج، لأ، دي كانت عادة، كانت نوع من المحبة واللمة. أمي الله يرحمها كانت بتقولي يا بنتي الأكل ما يحلاش غير لما يتقسم، فكنت ساعات أعمل محشي بتنجان وابعت صينية للست سميرة اللي فوقنا، وطبق لعم حسين البواب، وطبق للحج متولي اللي ساكن قصادنا. وأنا كمان كان بيجيلي أحلى شعور لما تسمعي خبط على الباب وتلاقي الولية أم سعاد جايبالك طبق مكرونة بالبشاميل لسه طالع من الفرن، أو أم أحمد جايبة طاجن لحمة بالخضار مولع. الله على أيام زمان. كان في رمضان الطبق بيلف الحارة كلها، تبعتي طبق لجارك وهو يبعت لجاره، وهكذا. آخر اليوم تلاقي طبق راجعلك من مكان ما تعرفهوش. ما كانش فيه حد بيفطر لوحده أبدا. أذكر مرة كان جالنا ضيوف على الفطار فجأة، وأنا عاملة أكل على قد الحال. لقيت نفسي بدأت أقلق، بس قبل المغرب بربع ساعة خبط على الباب. أم سمير جايبالي صينية رز بالخلطة، وأم كريم جايبالي طبق كفتة، والحاجة نعمات بعتالي كنافة بالقشطة. سبحان الله. وكان في عندنا عيب كبير إن حد يفطر لوحده. لو عرفنا إن في أرملة أو حد عايش لوحده، يا إما نبعت له أكل يا إما حد ياخده يفطر عنده. ما كانش فيه اللي نسميه دلوقتي خصوصية أو كل واحد في حاله. كنا أسرة واحدة كبيرة. وكمان كانت عندنا عادة حلوة قوي. في الأيام الأخيرة من رمضان الستات كلها تتجمع في بيت واحد ويعملوا الكحك سوا. كل واحدة تجيب معاها مقادير ونعدن ونخبز ونرش السكر، والبيت كله ريحته تجنن. وبعدين نقسم الكحك بالعدل على كل البيوت. كنا بنفرح بكعكة واحدة عليها سكر زي ما الناس دلوقتي بتفرح بهدية غالية. الفرحة كانت في اللمة والمشاركة مش في القيمة. الرمضان في الحارة المصرية كان ليه طقوس خاصة. العيال تعلق الزينة والفوانيس، والستات يتبادلوا أطباق الأكل. حتى الفقير فينا كان بيعمل اللي يقدر عليه. ما كانش العيب في الفقر، العيب كان في البخل. لما كان حد بيمرض تلاقي ستات الحارة كلها بتروح تطمن عليه وتساعده. رمضان كان بيخلينا أقرب لبعض أكتر. الجار اللي انت ما تعرفوش طول السنة في رمضان بتتعرف عليه وتلاقي عنده حاجات مشتركة كتير معاك. الصيام بيساوي الكل، الغني والفقير، الكبير والصغير. الشهر ده كان بيعلمنا كتير، يعلمنا العطاء والصبر والمشاركة. حتى لما كنا بنشرب المية بعد المغرب كنا بنشكر ربنا على نعمة المية اللي ناس كتير محرومة منها. النهاردة الدنيا اتغيرت، كل واحد قاعد ورا الموبايل بتاعه، وإذا بعت لحد طبق يمكن يستغرب. بس رمضان لسه بيفكرنا بالأصول، بيفكرنا إننا مهما كبرنا لازم نفضل عيلة واحدة. عارفين، ساعات بحس إن الكرم اللي كان في الحارة زمان دلوقتي بقى صعب، مش عشان الناس بخيلة، لأ، بس عشان الحياة بقت أصعب والناس مشغولة أكتر. بس يا ريت نحاول نرجع شوية من روح الحارة دي، نرجع نخبط على باب جارنا ونبعت له طبق أكل في رمضان من غير مصلحة ومن غير مناسبة. يمكن ما ترجعش الحارة زي زمان، بس على الأقل نقدر نعلم ولادنا وأحفادنا معنى كلمة جار اللي كانت زمان أقرب حاجة لكلمة أخ. ربنا يعود عليكم الأيام بخير يا حبايبي، ويجمعنا على طاعته دايما، وكل سنة وإنتوا طيبين. رمضان كريم.